حبيت القدماء هن يلي كانوا حلوين لانه كان في روح فيهم. يعني نطلع على الدرج بنشوف الناس حوالينا، الباب كان مفتوح نقول لهم مرحبا. هلا بناخذ الاسانسور وبنطلع على هالطابه وما بنعرف وانجأ بنسلم على الناس حوالينا. صار لنا 75 سنه عايشين فيه، بعدين اهلي توفوا كلهم وانا لحالي هلا قاعده بهالبيت. حلو كثير، يعني ما بتشوفي منازل كثير مثل البيوت الجديده، قديم بس كثير حلو. Je m'appelle Ellie. Ça, c'est mon quartier. En fait, l'immeuble de ma grand-mère n'est pas très joli. Moi, je pense que c'est les gens qui vivent dedans qui le rendent si beau. بين الأرز والفولاذ، قصة شعب صامد ببيوت قديمة تقليدية وتراثية بظل هجوم الفولاذ، هالمادة الباردة اللي عم تتكون منها الأبراج بمكانها الغلط، هالمادة اللي عم تقضي على القيم والعراقة والدفى اللي كلها بترمز للأرز اللبناني. هو فيلم وثائقي بإنتاج لبناني فرنسي لكنه واقع وحقيقة لسكان عاشوا معنا العيلة وفتحوا بوابهم لبعض. Film, d'abord, à l'origine, je l'ai fait pour montrer ce qu'il y avait de beau à vivre dans un immeuble traditionnel au cœur de Beyrouth avec des familles, enfin plusieurs familles d'un immeuble qui forment une grande famille. Et puis, comme beaucoup d'immeubles, cet immeuble a commencé à s'abîmer et j'étais la première victime de cette détérioration. مش عم نقول نحن ضد، عم نقول انه نحن هي عم تطلع هالمباني بالاماكن الخاطئه يلي عم بتشوه حي مثل ما هو، عم بتفرغه شوي من اهاليه وعم بتخلي بيروت يعني تنباع تدريجيا لناس ما بيشبهوا هالمنطقه، يعني اللي عم يترك بيته التقليدي ما عم بيقدر يستملك بهالابراج الجديده. اساسا ما بعرف مين سكنها هالابراج الجديده. منوشه طازه. طب محل شو راح يعمروا؟ بتعرف شيء؟ عارف شيء؟ يعمروا برج بطون. شفتي كيف شفتي بس حلوه بعدك. ما نحن ما بين هوية عم تختفي وهوية عم تخلق جديد، رسائل كتيرة بيوصلها فيلم الأرز والفولاذ ليطالبوا بقانون حماية بعض الأبنية وليحافظوا على هوية هالمدينة اللي منا ملك حدا. والقانون اللي انعمل بمجلس الوزراء هذا ظلم لأصحاب الأملاك، هذا لأنه التعويضات منا هي بمحلها والكريتير تبع شو هو المونيمون هيستوريك منا موجودة. إذا في شيء فوق العادة مثل وزارة الخارجية بنا قديم وفي خطر، دولة فيها تستملكه وتدفع حقه وتعملوا متحف، تعملوا وزارة، قصر بوكينغهام كان عم بيقول زميلي بإنجلترا رح يعملوا متحف. بيروت ما انبنت من صحراء، وبيروت مش كلها للبيع، وهذا أهم شيء يفهموا أولادنا. au monde, qui a 60% du patrimoine mondial pour retourner au Liban. Mon père m'a dit, l'Italie n'a pas besoin de toi, c'est le Liban qui a besoin de toi.